فلاد ونيكي يطاردهما الآن إعصار تريفوبيا. هناك إعصار تريفوبيا، انظروا كم هو ضخم. ولكن أين فلاد ونيكي؟ هل رأيتم ذلك للتو؟ كانت ترايفوبيا تورنادو خلفنا مباشرة ودمر كل شيء. وكم لديه من ثقوب، وتخرج من هذه الثقوب عيون كبيرة. وهذا الإعصار على الأرجح قد ابتلع فلاد ونيكي. لكن للأسف لا نعرف ماذا حدث لفلاد ونيكي، ولهذا نحتاج إلى مساعدتك. انظر، هناك فلاد ونيكي يركضان نحونا مباشرة. نحتاج إلى مساعدتكم. إعصار ترايبوفوبيا يطاردنا وعليكم إيقافه معنا. إنه قوي للغاية، كما أننا في منطقة خطر، وهذا ليس جيدا أبدا. خذوا هذه الطائرة المسيرة وشغلوها، فبإمكانكم مراقبة الإعصار من الجو وهزيمته. سنغادر بسرعة الآن، وعليكم أنتم أيضا الخروج من منطقة الخطر فورا. اعتنوا بأنفسكم. إلى اللقاء، وداعا. لقد سمعتم فلاد ونيكي للتو، نحن هنا في منطقة الخطر، ولهذا السبب هرب بسرعة كبيرة، وقد أعطانا فلاد ونيكي هذه الطائرة بدون طيار لنراقب إعصار تريفوبيا من الجو. لا يجب أن نضيع الوقت، علينا إطلاق الطائرة بدون طيار فورا. شاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية، ولا تنسوا وضع إعجاب. آية، سنطارد الإعصار الآن معكم. هل تسمعون صوت الإنذار؟ إعصار تريفوبيا يجب أن يكون في مكان ما بالقرب من هنا. هناك الإعصار في الأمام. يجب أن نغادر من هنا بسرعة. تعال معي بسرعة. تمكنا بالكاد من الهروب من الإعصار وإطلاق طائرتنا بدون طيار، لكن الآن علينا العثور على فلاد ونيكي. لقد سمعتم ما قاله فلاد ونيكي، إنهما الآن في طريقهما إلى مدرستهما القديمة. لهذا السبب اضطرنا بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى المدرسة. وها تركتونا ملعب المدرسة بالفعل، لكن أين فلاد ونيكي؟ هذا هو إعصار ترايبوفوبيا. يمكنكم رؤيته، ها هو الإعصار ذو الألف عين والثقوب. أنا خائف حقا من تلك العيون، إنها تلاحقني. لحظة، إذا كان إعصار الترايبوفوبيا هنا في المدرسة، فأين فلاد ونيكي؟ لا أمل ألا يكون الإعصار قد أمسك بهما بالفعل. ربما اختبأ فلاد ونيكي في المدرسة داخل المبنى. هذه فكرة جيدة. سنطير الآن بالقرب من المبنى. علينا العثور على فلاد ونيكي. فقد رأينا بالفعل إعصار الترايبوفوبيا الشرير. هناك فلاد ونيكي، لم يجدا أي مخبأ بعد. إنهما يبحثان عن واحد للتو. فلاد ونيكي، أسرعا، يجب أن تختبئا في مكان جيد قبل أن يجدكما إعصار تريفوبيا. ونحن نعلم أن إعصار تريفوبيا خلفنا مباشرة. يا رفاق، يا إلهي، لقد رأيتم ذلك. يجب عليكم بالتأكيد مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية. نحن بحاجة لمساعدتكم. بمساعدتكم سنتمكن حقا من إنقاذ فلاد ونيكي. سأطير حول المبنى، ربما نجد مدخلا يمكن لفلاد ونيكي الدخول منه. هذا الإعصار عاد مجددا. يمكنكم رؤيته، إعصار تريفوبيا، إنه يدمر الملعب بأكمله. إنه يدمر كل شيء ببساطة. إنه يدور ويدمر كل شيء. من كل ثقب تخرج عين. أنا أكره هذه العيون. هذه العيون في كل مكان. الجيد في الأمر أن الإعصار لم يعثر على فلاد ونيكي بعد. هذا صحيح، هذا هو الشيء الجيد الوحيد. ربما يحالفهم الحظ. لكن علينا الآن أن نجد فلاد ونيكي معكم. أين يمكن أن يكونا قد ذهبا فجأة؟ لم أعد أجدهما. لن نتمكن من مساعدتهم إلا إذا وجدناهم. هما فلاد ونيكي، لكنهما لا يزالان يبحثان عن مخبأ. كم من الوقت سيستغرقان حتى يجدا مخبأ؟ بالطبع، انظر إلى الباب، المدرسة مغلقة، لن يتمكنا من دخول المدرسة. كان هذا ليكون أفضل مخبأ لو دخلوا المبنى، لكن الباب مغلق. والمشكلة هي أن إعصار تريفوبيا يلاحقهم، وهو يدمر كل شيء ببساطة أينما ذهب. كاد أن يمسك بنا أيضا، بالكاد استطعنا الهروب من الإعصار. كنا سنطير في الهواء لأن هذا الإعصار يدمر كل شيء بالرياح. أين في ملعب الرياضة رؤنا الإعصار في البداية. ها هو ذا، ومعه فلاد ونيكي، وهما يتقاتلان، يحاولان الهروب من الإعصار. فلاد ونيكي، لكن كلما اقتربوا من الإعصار ارتفعوا أكثر في الهواء. يمكنكم رؤية ذلك. إعصار تريفوبيا يا أصدقاء. يا رجل، أعتقد أنهم هربوا، لقد لاذوا بالفرار. وكم يدور الإعصار بسرعة. لقد هربوا، ولكن إلى أين ذهبوا؟ يا أصدقاء، هربوا. هل رأيتم ذلك؟ لقد تمكنوا من الهرب للتو. لقد ركضوا بسرعة كبيرة لدرجة أنني لم أرى إلى أين ذهبوا. لا أعرف إلى أين ركضا. هل رأيتم إلى أين ركضا الآن؟ هل تعتقد أنهم ربما يختبئون هناك في الملعب؟ لا أرى أحدا. هل ترى أحدا؟ فلاد ونيكي اختفيا تماما. لكن انتظر، أين ذهب الإعصار؟ إعصار الترايبوفوبيا هذا. لا أعرف يا أصدقاء، علينا بالتأكيد إنقاذ فلاد ونيكي معكم. نصف المدرسة قد تدمر بالفعل. هل تسمع ذلك؟ جرس الباب يدق. يجب علينا حتما فتح الباب. ماذا لو كان بوكويو هو من يحتاج مساعدتنا؟ لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان وحش البحر ذو الأيادي ويهاجمنا؟ لكنه بابنا، يجب أن نفتحه. أنتم تسمعون؟ الشخص الذي أمام بابنا يقرع الجرس باستمرار. ماذا ننتظر؟ لازم نروح للباب. أما أنتم حطوا لايك. أنا متشوق جدا من على الباب هناك. أحتاج
أحتاج مساعدتكم. صديقي بوكويو في خطر، وهو يختبئ الآن في موقع بناء من وحش البحر اليدوي. أرجوكم، يجب أن تنقذوا بوكويو الخاص بي، أنا أحبه كثيرا جدا. شكرا لك يا نينا على تلك النصيحة القيمة. إلى اللقاء. لقد سمعتم نينا، بوكويو ليس عند البحيرة، بوكويو موجود في موقع البناء، لذلك يجب أن نطلق طائرتنا المسيرة فورا. لا عجب أننا لم نجد بوكويو، فهو لم يكن عند البحيرة بل هو في موقع البناء، لذلك لا يجب أن نضيع الوقت. يجب أن نرفع الطائرة المسيرة في الجو في 3 2 1. نحن الآن هنا في موقع البناء تماما كما قالت نينا، ويفترض أن بوكويو يختبئ هنا من وحش البحر الليداي. أتمنى فقط أن نجد بوكويو حقا هنا في موقع البناء الآن. ها هو بوكويو وهو يهرب. طبعا هو يهرب من وحش البحر ذي الأيدي. هذا يعني أن نينا كانت على حق. لحسن الحظ جاءت ودقت جرس بابنا، جاءت خصيصا وقالت أرجوكم حلقوا إلى موقع البناء. إنها أيضا صديقة بوكويو. نينا قلقة على صديقها بوكويو. الآن علينا فقط أن ننظر وننتبه إلى أين يركض بوكويو. لقد فقدته للأسف، لكننا الآن نبحث في المنطقة بأكملها بطائرتنا المسيرة ولا تغلق الشاشة، ونأمل فقط أن يبقى وحش البحر اليدوي في البحيرة. هذا ما سنراه الآن يا رفاق. نحن الآن نطير على طول هذه السكك. ربما بوكويو مختبئ هنا في مكان ما قرب القطار. بوكويو، إلى أين ذهبت؟ نريد أن نساعدك. نحن أصدقاء نينا. سأطير الآن باتجاه موقف السيارات. ربما يختبئ في السيارة. هذه طبعا فكرة ممتازة. سنطير الآن معكم إلى هناك وأنتم تشاهدون. هذا وحش البحر ذو اليد. لا، لم يعد في البحيرة، وهو يدمر المدينة بأكملها. ماذا؟ لماذا إذا مش أي فكرة؟ نتبع وحش البحر اليدوي الآن. بالطبع يدمر المدينة بأكملها. يجب أن نتراجع، هذا حار جدا. ربما ستخرب طائرتنا الآن. رأيتم بوكويو؟ إنه يدمر المدينة كلها، لذلك نحتاج بالتأكيد إلى تبريد ونملأ هذا الدلو بالماء. دلو الماء الآن مملوء بالماء. وماذا تفعل الآن بدلو الماء الممتلئ؟ بالتأكيد صبه على رأسي. لقد أصبحت مبللا تماما الآن. هذا يعني أن علينا أن نطير بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى البحيرة الآن. ربما يكون بوكويو هناك ونستطيع إنقاذه من وحش البحر اليدوي. آمل أن يكون هذا التبريد قد نفعك، فنحن الآن هنا عند البحيرة. لقد بردت تماما بالتأكيد. أنا ما زلت مبللا تماما. يمكنكم رؤية ذلك. أتمنى أن نجد بوكويو هنا معكم. ها هو بوكويو وهو يهرب مرة أخرى. كنت على حق. لحسن الحظ سكبت دلو الماء هذا على رأسك. كانت هذه علامة أننا نستطيع إنقاذ بوكويو معكم. وعليكم الاشتراك بقناتنا لأننا نحن الاثنان مضحكان للغاية ونصنع لكم فيديوهات رائعة حقا. والاشتراك على يوتيوب مجاني تماما. انظروا إلى هذا. لقد سكب على نفسي دلو ماء فوق الأن. لكن الآن هو بالخارج تماما. لقد رأيتموه بخرطومه الطويل هذا اللي يشبه اليد. إنه يرى بوكويو. لقد كان يبحث عن بوكويو. انتظروا لحظة. تصلنا الكثير من رسائل الواتساب. هنا وحش البحر اليدوي أرسل لنا رسالة يمكنكم رؤيتها وهناك رابط. هل نضغط عليه الآن؟ لا يمكن أبدا. لا يمكننا ببساطة النقر على رابط وحش البحر اليدوي. لكن انظروا، إنه اختبار. ربما علينا الإجابة على هذا الاختبار بشكل صحيح، وهكذا يمكننا إنقاذ بوكويو. إذن يجب أن نضغط على الرابط. نحن نضغط الآن على الرابط. لا تبتعدوا وخمنوا معنا. يجب أن نجيب على المسابقة. هيا بنا. هذا اختبار كويز بليتز، وعلينا الآن الإجابة على كل سؤال بشكل صحيح حتى نتمكن من إنقاذ بوكويو. على أي حال شكرا لكويز بليتز. هكذا لدينا الآن فرصة. ترونه هنا. علينا أن نخمن الفيلم من خلال أغنية. عليكم أن تستمعوا جيدا الآن. نحن جيدون جدا. يمكنكم كلكم أن تخمنوا طبعا. حسنا، السؤال الأول يبدأ الآن. يمكنكم رؤية كل الأفلام هنا. أنا متحمس لما سيحدث. يا إلهي، كم عدد الأفلام هذه؟ حسنا، الآن يجب أن نصغي. استمعوا جيدا. حسنا.
أنا أعرف هذا من مكان ما. هذه فروزن أليس كذلك؟ هذه إلسا وفروزن ملكة الثلج. دعونا نرى إن كان هذا صحيحا حقا يا جماعة. أتمنى أن يكون صحيحا. يمكن أن يكون صحيحا. يجب أن يكون صحيحا يا جماعة. أنتم تسمعونها هنا مرة أخرى. أنتم تسمعونها. إنها إلسا 100%. أنا متحمس. أعتقد أننا على صواب بالتأكيد. نعم إنه فروزن بالفعل. يمكنكم رؤيته يا أصدقاء. إنه فروزن حقيقي. نعم بالطبع إلسا وهي تغني. حسنا هذا يعني أننا أجبنا على السؤال الأول بشكل صحيح. علينا الآن الإجابة على جميع الأسئلة بشكل صحيح. وهو السؤال التالي قادم على الفور. حسنا هذا بالطبع سهل جدا. هذا منطقي. لابد أنها رومي من صائدي شياطين الكيبوب. الفيلم اسمه صائدي شياطين الكيبوب. لقد رأيتموه. يمكنكم التخمين الآن لكننا على صواب. وكان رومي لقد بان من شعري. أنا متحمس للغاية وأجل بالتأكيد صائد شياطين الكيبوب. ممتاز جدا. والآن السؤال التالي قادم لكنه قد يصبح أصعب فأصعب. فمع كل سؤال جديد يصبح الأمر أصعب. صحيح هذا كان سؤالا سهلا جدا لنا. والآن السؤال التالي. أنا متشوق لمن هو. أنا أيضا. هذا صعب. هذا كان حيوانا. أنتم تسمعونه. حسنا كان هناك شيء ما بزو في الأغنية للتو. أليس هناك زومينيا 2؟ هل تقصد زوتوبيا؟ نعم زوتوبيا. زوتوبيا ها هي مكتوبة في الأسفل تماما في الزاوية. ها هي مكتوبة زوتوبيا. هذا صحيح زوتوبيا لأنه غنى هكذا. أنتم جميعا تعرفون الأرنب والذئب. طبعا إنهم رائعون جدا معا. هذا يعني أن أجبنا على جميع الأسئلة صحيحة الآن. السؤال التالي. ما هذا؟ هذه كان كامورا. إنه على البحر. موانا طبعا في هاواي. موانا. تعرفون موانا مع الكاكامورا. نعم هواي على البحر كان واضحا جدا. وموانا دايما تحمل جوزة الهند هذه وترميها. أنا أيضا أحب جوز الهند. نعم إنها موانا حقا. الحمد لله 4 من 4. لقد أصبنا كل شيء حتى الآن. شكرا. لا تغادروا. يجب أن تشاركوا في التخمين. فقط معكم يمكننا إنقاذ بوكيو. ولا تنسوا الإعجاب لكل إجابة صحيحة. السؤال التالي. أتساءل ما هو. علينا أيضا الاستماع. إنها على طرف لساني. روكس. هذه وينزداي آدمز. لكن الفيلم والمسلسل كلاهما اسمه وينزداي. إنها وينزداي لأن هذه وينزداي آدمز شخصية الفيلم. أنتم جميعا تعرفون الرقصة أليس كذلك؟ من العام الماضي نحن نرقص هذه الرقصة كل يوم. تمام. إنه الأربعاء حقا. كم هذا رائع. 5 من 5. نحن جيدون حقا. لكن الأمر يزداد صعوبة. نعم معك حق في ذلك. يجب أن أعترف حقا الأسئلة لا تصبح أسهل ولا الصور أيضا. الآن حان وقت لعبة التخمين. كلهم يبدون متشابهين بالنسبة لي. يجب أن نجد وينزداي التي لا تتطابق. أين هي؟ نعم لكن أين؟ لا أعرف. أنتم تقررون. أقول الصف السفلي في مكان ما. هناك في الزاوية اليمنى. أنت محق. لا يزال بربطة العنق البيضاء. هنا ربطة العنق بيضاء. في كل وينزداي أخرى ربطة العنق سوداء. لكن هذا كان في اللحظة لا بشكل جيد الآن. لقد فعلناها حقا. كل الأسئلة أجيبت بشكل صحيح. هذا يعني أننا نستطيع إنقاذ بوكيو. بفضل مساعدتكم اجتزنا الاختبار وأجبنا على كل سؤال بشكل صحيح. لهذا يمكننا الآن العودة بطائرتنا المسيرة إلى المدينة المدمرة. لذا لنطلق طائرتنا المسيرة الآن ولا تغلق الشاشة في 3 2 1. نحن الآن هنا في المدينة حيث دمر وحش البحر العملاق كل شيء. نأمل أن نجد بوكويو هناك أخيرا حتى نتمكن من إنقاذه. بالطبع لقد اجتزنا الاختبار دون أي خطأ. لكن هذا صعب للغاية لأنه صغير جدا. يمكن إخفاؤه جيدا في أي مكان. سأطير الآن. لقد رأيتم نحن في الأعلى. لذا وحش البحر اليدوي لا يستطيع مهاجمتنا. لكن انظروا كم من البيوت هناك. بوكويو يمكنه الاختباء في أي مكان. لذلك يجب أن تبقوا أعينكم مفتوحة. لا تغلقوا الفيديو بل شاهدوه حتى النهاية من فضلكم. استمروا حتى ننقذ بوكيو. وسأطير الآن مباشرة. ربما تكون لدينا فرصة جيدة للعثور على أحد. يجب أن نذهب إلى مكان ما. وانظر إلى هذا المبنى. إنه دائري. لماذا دائري؟ مستديرة مثل يد وحش البحر اليدوي. ربما هذا هو المقر الرئيسي لوحش البحر اليدوي. ربما كل شيء يتجمع هنا. بالطبع يذهب لينام هناك. تمام. دعني أرى الآن. يا جماعة نحن نقترب أكثر. نجد شيئا. لأنه هذا قد يكون مسبحا ضخما أيضا. في العادة لا يبدو منطقيا على الإطلاق أن يكون المبنى دائريا تماما كالمسبح. ينام هناك طوال الوقت. وإذا لم ينام بأنه يخرج ويدمر المدينة. نعم ويبحث عن بوكويو. لهذا السبب نحن نطير بطائرتنا المسيرة خصيصا إلى هناك. سأطير الآن أقرب قليلا. ترون هنا في الأسفل قضبان القطار. وسأطير معكم إلى هناك الآن. هناك وحش البحر اليدوي وهو يدمر كل شيء. لا تطير قريبا جدا وإلا سيدمر طائرتنا. سأصعد الآن قليلا للأعلى. لقد رأيتم كان وحش البحر اليدوي هناك ودمر كل شيء. ورأيتم كم كان الأمر وشيكا. يجب أن نكون حذرين حقا. لدينا هذه الطائرة المسيرة الواحدة وهذه الفرصة الواحدة فقط. سأطير بعيدا عن هذا المكان الآن. ترون هنا الكثير من العشب الأخضر. أخيرا بيوت أقل لأن وحش البحر اليدوي دمر منزلا آخر. لا أعرف من أين يستمد كل هذه الطاقة والقوة بالذات. لكن السؤال لا يزال. أين يختبئ بوكويو؟ أين ذهب؟ أو خصوص وحش البحر اليدوي أكبر 5 مرات من بوكويو. في 10 مرات. هي لقد فزنا بالمسابقة خصيص عاش ننقذ بوكويو الآن. لكن لا تنسوا المسابقة جاءت من وحش البحر اليدوي.
نعم، قلتم ألا نضغط على الرابط، اضطررنا أن نضغط عليه لأجلكم. أردتم أن تخمنوا الاختبار أيضا، ربما كان فخا من وحش البحر اليدوي. انظروا ماذا يحدث. الجيد هو أن وحش البحر اليدوي لم يرى طائرتنا المسيرة بعد، لذا لم يتمكن من تدميرها. لكن المشكلة هي أننا لم نرى بوكويو بعد. أبقوا أعينكم مفتوحة، ترونه هنا مساحة خالية تماما، لكن لا يوجد شخص واحد. هذا يبدو وكأنه رمل هنا. حسنا، لكن إلى أين يجب أن نطير الآن؟ نعم، انتبه، لا يجب أن تسقط على الأرض إطلاقا. سأتبع الطريق مباشرة إلى الأمام. هناك بوكويو. وحش اليد البحري يطارد بوكويو. أوه لا، هذا قريب جدا، لا أستطيع النظر. ترونه، بوكويو يهرب ووحش البحر اليدوي يطارده. لكن الشيء المدهش هو أن بوكويو سريع جدا. طبعا هو أيضا أصغر قليلا وأسرع. يفعل تاكي تاكي تاكي. ماذا نفعل الآن؟ أين نحن؟ أين ذهبوا؟ لم أكن حذرا، لقد فقدتها. هل نجح بوكويو في ذلك؟ هل غادر المكان؟ يبدو أن بوكويو قد اختفى وهرب. ووحش البحر اليدوي يطارده. لكن أين ذهب بوكويو؟ هل رأيتم أين ذهب بوكويو؟ هل هم إلى اليسار أو إلى اليمين أو إلى الخلف أو إلى الأمام؟ أظن يسارا، نطير الآن يسارا. تظن إلى المرج؟ أو نعم. طبعا لو كنت بوكويو لربما تسلقت شجرة أو ما شابه. الاختباء تحت الشجرة أو بداخلها؟ لا أعرف. أو في جذر الشجرة. تظن؟ نعم طبعا، بيت الشجرة. ماذا سنفعل الآن؟ لدي فكرة، سنطير بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى السينما الآن. السينما رائعة حقا، لأن بوكويو يحبها ويذهب إليها كثيرا. أتمنى أن نجد بوكويو هنا. أنا متأكد جدا، لأن بوكويو يحب السينما كثيرا. والجيد في الأمر هو أن السينما غرفة مغلقة ومظلمة. وحش البحر اليدوي لا يدخل بسهولة. لو بوكويو بالسينما فهو أيضا مخبأ رائع. انظر إلى هذا المبنى. هنا يمكن لبوكويو أن يختبئ في كل طابق على حده. هذا حقا مشهد عظيم للغاية. لكن لا أرى أحدا. أرى أن عليكم أن تبحثوا عن شيء ما أزرق مثل بوكويو. ترون هنا ستائر كثيرة، لكن لا أرى بوكويو. بس وين راح؟ لازم راح على السينما. عندي شعور جيد بالسينما. ربما يختبئ بوكويو في البالوعة تحت الأرض. أتمنى فقط أن وحش البحر اليدوي لم يطارده إلى السينما. ترون هناك سينما، سأدخل الآن. ربما يمكننا دخول السينما بالدرون. طبعا سيكون أمرا رائعا لو قدرنا نطير من المدخل الآن. وأنتم ترونه أيضا مسرح بالأديوم. ها هو مكتوب، هذا مسرح للسينما. أكبر صالة سينما في العالم. سننضم إليكم جميعا. ضعوا إعجابا كبيرا آخر واشتركوا في قناتنا. لكن انتبه الآن، عندما نذهب للسينما فأنا متأكد أن بوكويو هنا. أطير معكم بحذر شديد. أوه لا، هناك وحش البحر اليدوي وما زال يطارد بوكويو. بوكويو لا يزال يهرب من وحش البحر اليدوي. من المرج وصولا إلى السينما هناك مطاردة كاملة. لا أستوعب كيف لوحش البحر اليدوي أن يلاحق بوكويو دائما. لا أدري أيضا ماذا يفعل بوكويو. هو لم يفعل شيئا خطأ. لم أركز قبل قليل، لقد فقدتهم. أين ذهبوا؟ هذا الوحش البحري الشرير ذو الأيدي يجب أن نوقفه معكم أخيرا. إنه يزعجني حقا. لكنه راح، ترون ذلك. بوكويو راح ووحش البحر اليدوي أيضا. هل راحوا السينما؟ لا أعرف. أين هم؟ لا أعرف، لم أكن منتبها. ربما تسلق وحش البحر اليدوي السطح. هذا ممكن بالطبع، لأن من الأعلى لديه رؤية أفضل. لنطير الآن إلى السطح، لعلنا نجد أحدا هناك. وحش البحر اليدوي يزعج، يجب أن يختفي. لكنكم ترونه، أنا لا أرى أحدا على السطح، لا أحد. هل تظن ما في أحد؟ ترى أحدا؟ لا، ما رأى أحد بعد. سأطير هكذا إلى الجانب الآخر من السطح. لأن السقف كبير، فقد يكون هناك أحد في أي مكان. لكن لا أرى بوكويو ولا وحش بحري يدوي. لا أحد على السطح أيضا. هذا لا يعقل. ألم يكونوا هنا قبل قليل؟ وأنتم ترون لا يوجد بوكويو هنا في أي مكان قريب أو بعيد. أين ذهبت يا بوكويو؟ نينو ينتظرك. وإيلي تنتظر أيضا. نعم، وباتو صار يبكي. ماذا نفعل الآن؟ إلى أين نطير؟ لو عندكم فكرة خبرونا. مستحيل يكونوا بالسينما، لازم يكونوا بمكان ما، إما تحت أو فوق. سألقي نظرة أخرى على السطح، ربما فاتنا شيء هناك. يجب أن يكون هناك شيء ما أو دليل. اليوم هنشاهد إعصار ترايفوبيا، الفيلم ونهاية فلاد ونيكي. في هذا الفيلم نرى إعصار ترايفوبيا العملاق وهو يحاول تدمير كل شيء. يتكون الإعصار من آلاف الثقوب، ومن كل ثقب تطل عين مخيفة. يدمر الإعصار مدنا بأكملها ولا يترك خلفه سوى الخراب، ويقترب أكثر فأكثر من فلاد ونيكي. يدرك فلاد ونيكي فورا أن الإعصار الوحشي يقترب وعليهما الاختباء حالا.
هل سينجح فلاد ونيكي في إيقاف إعصار ترايبوفوبيا أم سيدمر الإعصار كل شيء في النهاية؟ ستشاهدون هذه القصة كاملة اليوم لمدة 40 دقيقة في فيلم إعصار ترايبوفوبيا الجديد. هناك جرس يقرع على الباب، يجب أن نفتح فورا. تعال انظر، فلاد ونيكي هناك في الأمام وهما يركضان نحونا. نحتاج إلى مساعدتكم. إعصار ترايبوفوبيا يطاردنا وعليكم إيقافه معنا. إنه قوي للغاية كما أننا في منطقة خطر، وهذا ليس جيدا أبدا. خذوا هذه الطائرة المسيرة وشغلوها، فبإمكانكم مراقبة الإعصار من الجو وهزيمته. سنغادر بسرعة الآن، وعليكم أنتم أيضا الخروج من منطقة الخطر فورا. اعتنوا بأنفسكم. إلى اللقاء وداعا. لقد سمعتم فلاد ونيكي للتو، نحن هنا في منطقة الخطر، ولهذا السبب هرب بسرعة كبيرة، وقد أعطانا فلاد ونيكي هذه الطائرة بدون طيار لنراقب إعصار تريفوبيا من الجو. لا يجب أن نضيع الوقت، علينا إطلاق الطائرة بدون طيار فورا. شاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية ولا تنسوا وضع إعجاب. آية، سنطارد الإعصار الآن معكم. هل تسمعون صوت الإنذار؟ إعصار تريفوبيا يجب أن يكون في مكان ما بالقرب من هنا. هناك الإعصار في الأمام. يجب أن نغادر من هنا بسرعة. تعال معي بسرعة. تمكنا بالكاد من الهروب من الإعصار وإطلاق طائرتنا بدون طيار، لكن الآن علينا العثور على فلاد ونيكي. لقد سمعتم ما قاله فلاد ونيكي، إنهما الآن في طريقهما إلى مدرستهما القديمة. لهذا السبب اضطرنا بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى المدرسة. وها نتركونا ملعب المدرسة بالفعل. لكن أين فلاد ونيكي؟ هذا هو إعصار ترايبوفوبيا. يمكنكم رؤيته. ها هو الإعصار ذو الألف عين والثقوب. أنا خائف حقا من تلك العيون، إنها تلاحقني. لحظة، إذا كان إعصار الترايبوفوبيا هنا في المدرسة فأين فلاد ونيكي؟ لا أمل ألا يكون الإعصار قد أمسك بهما بالفعل. ربما اختبأ فلاد ونيكي في المدرسة داخل المبنى. هذه فكرة جيدة. سنطير الآن بالقرب من المبنى. علينا العثور على فلاد ونيكي. فقد رأينا بالفعل إعصار الترايبوفوبيا الشرير. هناك فلاد ونيكي، لم يجدا أي مخبأ بعد. إنهما يبحثان عن واحد للتو. فلاد ونيكي أسرعا، يجب أن تختبئا في مكان جيد قبل أن يجدكما إعصار تريفوبيا. ونحن نعلم أن إعصار تريفوبيا خلفنا مباشرة. يا رفاق، يا إلهي، لقد رأيتم ذلك. يجب عليكم بالتأكيد مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية. نحن بحاجة لمساعدتكم. بمساعدتكم سنتمكن حقا من إنقاذ فلاد ونيكي. سأطير حول المبنى، ربما نجد مدخلا يمكن لفلاد ونيكي الدخول منه. هذا الإعصار عاد مجددا. يمكنكم رؤيته. إعصار تريفوبيا إنه يدمر الملعب بأكمله. إنه يدمر كل شيء ببساطة. إنه يدور ويدمر كل شيء. من كل ثقب تخرج عين. أنا أكره هذه العيون. هذه العيون في كل مكان. الجيد في الأمر أن الإعصار لم يعثر على فلاد ونيكي بعد. هذا صحيح، هذا هو الشيء الجيد الوحيد. ربما يحالفهم الحظ. لكن علينا الآن أن نجد فلاد ونيكي معكم. أين يمكن أن يكونا قد ذهبا فجأة؟ لم أعد أجدهما. لن نتمكن من مساعدتهم إلا إذا وجدناهم. هما فلاد ونيكي، لكنهما لا يزالان يبحثان عن مخبأ. كم من الوقت سيستغرقان حتى يجدا مخبأ؟ بالطبع، انظر إلى الباب. المدرسة مغلقة، لن يتمكنا من دخول المدرسة. كان هذا ليكون أفضل مخبأ لو دخلوا المبنى، لكن الباب مغلق. والمشكلة هي أن إعصار تريفوبيا يلاحقهم، وهو يدمر كل شيء ببساطة أينما ذهب. كاد أن يمسك بنا أيضا، بالكاد استطعنا الهروب من الإعصار. كنا سنطير في الهواء لأن هذا الإعصار يدمر كل شيء بالرياح. أين في ملعب الرياضة رؤنا الإعصار في البداية. ها هو ذا، ومعه فلاد ونيكي، وهما يتقاتلان يحاولان الهروب من الإعصار. فلاد ونيكي، لكن كلما اقتربوا من الإعصار ارتفعوا أكثر في الهواء. يمكنكم رؤية ذلك. إعصار تريفوبيا يا أصدقاء. يا رجل، أعتقد أنهم هربوا. لقد لاذوا بالفرار. وكم يدور الإعصار بسرعة. لقد هربوا، ولكن إلى أين ذهبوا؟ يا لقد أصدقاء، هربوا. هل رأيتم ذلك؟ لقد تمكنوا من الهرب للتو. لقد ركضوا بسرعة كبيرة لدرجة أنني لم أرى إلى أين ذهبوا. لا أعرف إلى أين ركضا. هل رأيتم إلى أين ركضا الآن؟ هل تعتقد أنهم ربما يختبئون هناك في الملعب؟ لا أرى أحدا. هل ترى أحدا؟ فلاد ونيكي اختفيا تماما. لكن انتظر، أين ذهب الإعصار؟ إعصار الترايبوفوبيا هذا. لا أعرف يا أصدقاء. علينا بالتأكيد إنقاذ فلاد ونيكي معكم. نصف المدرسة قد تدمر بالفعل. هل تسمع ذلك؟ جرس الباب يدق. يجب علينا حتما فتح الباب. ماذا لو كان بوكويو هو من يحتاج مساعدتنا؟ لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان وحش البحر ذو الأيادي ويهاجمنا؟ لكنه بابنا، يجب أن نفتحه. أنتم تسمعون الشخص الذي أمام بابنا يقرع الجرس باستمرار. ماذا ننتظر؟ لازم نروح للباب. أما أنتم حطوا لايك. أنا متشوق جدا من على الباب هنا. أحتاج مساعدتكم. صديقي بوكويو في خطر، وهو يختبئ الآن في موقع بناء من وحش البحر اليدوي. أرجوكم، يجب أن تنقذوا بوكويو الخاص بي.
أنا أحبه كثيرا جدا. شكرا لك يا نينا على تلك النصيحة القيمة. إلى اللقاء. لقد سمعتم نينا، بوكويو ليس عند البحيرة. بوكويو موجود في موقع البناء، لذلك يجب أن نطلق طائرتنا المسيرة فورا. لا عجب أننا لم نجد بوكويو، فهو لم يكن عند البحيرة بل هو في موقع البناء، لذلك لا يجب أن نضيع الوقت. يجب أن نرفع الطائرة المسيرة في الجو في 3 2 1. نحن الآن هنا في موقع البناء تماما كما قالت نينا، ويفترض أن بوكويو يختبئ هنا من وحش البحر لليداي. أتمنى فقط أن نجد بوكويو حقا هنا في موقع البناء لنا. ها هو بوكويو وهو يهرب. طبعا هو يهرب من وحش البحر ذي الأيدي. هذا يعني أن نينا كانت على حق. لحسن الحظ جاءت ودقت جرس بابنا، جاءت خصيصا وقالت أرجوكم حلقوا إلى موقع البناء. إنها أيضا صديقة بوكويو. نينا قلقة على صديقها بوكويو. الآن علينا فقط أن ننظر وننتبه إلى أين يركض بوكويو. لقد فقدته للأسف، لكننا الآن نبحث في المنطقة بأكملها بطائرتنا المسيرة ولا تغلق الشاشة، ونأمل فقط أن يبقى وحش البحر اليدوي في البحيرة. هذا ما سنراه الآن يا رفاق. نحن الآن نطير على طول هذه السكك. ربما بوكويو مختبئ هنا في مكان ما قرب القطار. بوكويو، إلى أين ذهبت؟ نريد أن نساعدك. نحن أصدقاء نينا. سأطير الآن باتجاه موقف السيارات. ربما يختبئ في السيارة. هذه طبعا فكرة ممتازة. سنطير الآن معكم إلى هناك وأنتم تشاهدون. هذا وحش البحر ذو اليد الله لم يعد في البحيرة وهو يدمر المدينة بأكملها. ماذا؟ لماذا إذا ليش أي فكرة؟ نتبع وحش البحر اليدوي الآن. بالطبع يدمر المدينة بأكملها. يجب أن نتراجع. هذا حار جدا. ربما ستخرب طائرتنا الآن. رأيتم بوكويو؟ إنه يدمر المدينة كلها.